بالنسبة للقريه محلوله، ولكن حتى شي واحد ما جا دار شي نشاط هنايا. كنطلبوا المسؤولين دوك المعارض اللي كيداروا على برا بالملاير وهادو يبقاو يجي يديروهم لنا هنايا. هنايا كاين المحلات تبارك الله، كاين داكشي نقي، كاين الماء، كاين المرافق الصحيه، كاين كل شيء. يعني خاصنا هاد القرية هي اللي يبقاو يديروا لنا فيها المعارض باش الناس يعرفوا بلي كاين هنايا الصناع التقليديين. واخا يكمل المعرض بعدا من يجيو الزوار يعرفوا بلي هاد القرية راه فيها الصناع. كيدخلوا هنا الناس ما يعرفيش كاع واش كاين هنا شي صانع ولا ما كاينش. واخا كاين الواحد يضل يخدم وكيجيب الخدمة من برا وكيخدمها هنايا وكيمشي يديها، ولكن الناس ما عارفينوش بلي راه خدام فيها في القرية. يعني القرية حتى شي واحد مازال ما عرف بلي القرية محلوله. دابا نطلبوا بالزوار تاع مدينة وجده والساكنه تاع مدينة وجده، نقول لهم القرية راها محلوله، اجيو عندنا مرحبا بكم. الصراحة حنا من المستفيدين من هذا المحل ديال القرية. كما كتشوفوا كنجيو البلوزة، القفطان، الملابس العصرية والتقليديه. وبالنسبة للقريه كما كتشوفوا كفضاء رائع، فضاء اللي هو الصراحة مكان مهمش والناس كاع سامحه فيه. ما عرفتش علاش، واش الناس مسؤولين ما عرفتش واش ما فهمتش، ما عطيناش حقه comme il faut، لا من الصانع التقليدي ولا من المسؤول. انا كنشوف انا بجوج، الصانع التقليدي كان يستافدوا معنا هنا في المحلات وما كيحضروش، ما كيجيوش بزاف، ما كيجيوش. وكذلك المسؤولين ما فهمتش انا، كان خصهم واحد الاشهار اللي غادي يعطي واحد الالتفات على القرية وباش تمشي بعيد، وحتى حنا نستافدوا، حتى حنا نبقاو خدامين. لان انا الناس المضرورين اللي يوميا كنجيب واحد المبلغ، كنجي الصباح كنرجع حتى العشية، الماكلة ديالي هنا، بزاف حوايج مضرورين صراحة. ملي كتلقى راسك بوحدك بحال كيجيك احباط. ولو اننا كنجيبوا، انا كنجيب ال clients ديالي من برا، عندي وسائل التواصل الاجتماعي كيجيو عندي الناس، ولكن واخا هكذاك هو كنت غادي يجيو كاملين راه غادي نخدموا، غادي تكون صراحة فيها الجو ديال الخدمة هاد القرية. كنت في المدينة واستفدنا هنايا الحمد لله. هذه مبادرة زينه، ما غاديش نقولوا شي حاجه، وعجبنا هذا الفضاء اللي رحنا فيه وهذه القرية الصناعية يعني تحفه. حنا بغينا هذه، درنا هذا الاشهار هذا باش تشهر، باش نديروا لها واحد الاشهار باش الناس السكان ديال مدينة وجده باش يعرفوا هذا الفضاء اللي عندنا هنايا ويجيو يزورونا ويشوفوا. ولحد الساعة دابا هنا حنا في 6 شهور رحنا بلي رحنا في هذه القرية الصناعيه، ولكن لحد الساعة مازال ما كاينش شي تقدم ولا شي حاجة اللي يعني زهاتنا ولا شي حاجه، وبالعكس يعني الركود زايد زايد ويتعمق هنايا. وحنا كما قال الاخر حنا كنجيو من الصباح وحنا كنجيو لهنايا حتى العشية وكنروحوا، يعني شوية ديال الضرر، كاين ضرر. وحنا هذه هي المبادرة اللي درنا على هذه الانشطة هذه اللي درناها غير باش يعرفونا الناس ويجيو لهذا الفضاء هذا ديال الصناعة التقليديه. راه جميع الصناعات موجودة هنايا، لا التقليدي ولا العصري ولا غادي نقول لا من ناحية البلوزة الوجديه ولا من القفطان ولا من الجلابه ولا من النجاره ولا من اي صنعه اللي بغيتها راها موجودة في هذه القرية الصناعية. نتمناو ان شاء الله بحول الله هذا الصوت يوصل لهاد الناس هادو. وحاجه اخرى يعني نتمنى من المسؤولين يحركوا شوية هاد الفضاء هذا، ما يخليوهش في هذا الركود اللي رحنا فيه. حنا كنعانيو هنايا، رانا نعانيو يعني بمعنى الكلمة.